Salam alaikum. Donc maintenant, on va la structure. Dans la structure de la société, la structure, la famille d'articles, les articles, la partie comptabilité, les clients, les fournisseurs, les dépôts de stockage, les représentants, donc la structure. Maintenant, on va passer au traitement. Mais avant le traitement, on vérifie. نشوفوا لو ستوك واش عندي عامر ولا لا. دونك الا جينا نشوفوا لو ستوك نديرو ايتا انفونتير باش كيعطينا ليتا دو ستوك. دونك نديرو هكا هاد لو ميساج هنايا كنكوشيو لا بيرسو ونديرو اوكي ما يبان لي والو. فوالا كيما شفتو مشات ديك لا بيرسو. علاش؟ حيت خاويه ما فيها والو، مازال ما درتش شي اونطري لو ستوك ديالي، ما عمرش لو ستوك. كرييت لي زارتيكل وي كريي لي زارتيكل مي ما درناش واحد لونطري ستوك. الو باش نديرو واحد لونطري لو ستوك كندير دو ميثود. كندير لي زاشا يعني نشري لي زارتيكل باش عاد نقد نبيعهم بيان سور، ولا كنديرو اونطري لو ستوك ما كنديرش اشا، كندير ان موفمون دونطري يعني كندخل لي زارتيكل عندي الستوك سون اونكين غولاسيون مع شي فورنيسور، يعني ما كنتعاملش مع ان فورنيسور عندي جبتهم وندخلهم ستوك ولا شريتهم قدام ولا اكسترا. الوغ غنبداو بهاد ليكزومبل ديال موفمون دونطري. موفمون دونطري دونك بويسك ما كنشريهمش، ما نشوفش لي زاشا، مازال ما كنبيعش، ما نشوفش لي فونط، الوغ كيتسماو دي دوكيمون دي ستوك. يعني عندي لي دوكيمون لي في لو ستوك ديالي، كندير لي موفمون في لو ستوك ديالي اي مع راسي، ما كنبيع ما كنشري. الوغ الا شفنا هاد لا فينيتر كندير اجوتي ان نوفيل اليمون، كنلقى بليزيور دوكيمون هنايا سون اكسيسيبل باش زعما نخدم فيهم. اوكي donc un mouvement d'entrée, mouvement de sortie, dépréciation du stock, virement de dépôt à dépôt, préparation de fabrication, l'ordre de fabrication et le bon de fabrication. Donc on va voir quelques documents bien sûr. On ira dire le même principe normalement fait document كاملين كيكون le même principe. يعني les informations اللي نحتاجو في الموفمون دونطري هما اللي نحتاجو في السورتي هما اللي نحتاجو في لو فيرمون et ainsi de suite. يعني كيكون le même principe. دونك باش ندير ان اونطري لو ستوك كندير موفمون دونطري، ما يمكنليش ندير موفمون دو سورتي بويسك لو ستوك يفيد عندي زيرو ارتيكل. يعني نبداو بلونطري هو الاول موفمون دونطري. اوكي دونك هادي هي الانترفاس ديال لي دوكيمون اللي عندنا هنايا في اللوجيسيال. كنلقاو لو نيميرو دو بياس، كنلقاو لا دات، هنايا لو ديبو. Bon, bien sûr, par défaut, on va attendre le dépôt principal. Je peux supprimer le dépôt, entre les deux. Mais par défaut, qui attend le principal. On a la référence, le document, on a des références. Il y a des articles ou des choses. Quand je valide l'entête, on a le détail. Le détail, on met les articles, le prix de l'ombre, la quantité, et le stock. Alors, on va dire pour le numéro de pièce, il vaut mieux d'utiliser l'abréviation du document. Comme ça, les numéros عندي باينين chaque numéro ديال من يعني من دوكيمون بلا ما كنحتاج نشوف لو تيب ديالو ولا شي حاجه. باغ اكزومبل انا درنا ME1 يعني موفمون دونطري عاد اوكي موفمون دونطري نديرو اون دات. دونك نبداو من جونفي، نبداو مثلا من لو 2 جونفي 2020. الوغ كيما شفتو لي دات كتبوهم على هاد الفورما sans espace, sans slash, aucun caractère entre les numéros ديال la date و l'année. كنديرو هي لو دو ديرني نومبر، ما كنديروش 4 لي نومبر، كنديرو جوج توالا لي دو ديرني نومبر هما اللي كنديرو. داكوغ سينون جو بو شوازير لا دات من هنايا. دونك فاش كنسالي هاد لابارتي ندير اونطري باش هادي كديزاكتيفا و كيتاكتيفا لي لو ديتاي. ندير اونطري كيما شفتو هادو ديزاكتيفاو le document il est déjà créé وكتبقى لنا لا بارتي فين نزيدو لي زارتيكل. واخا نشد لو دوكيمون كيبقى فوالا سي بون راه كريي. اون فوا كدير اونطري كيتكريا. الوغ لي زارتيكل بون نشوفو باش نافيشي لا ليست ديال لي زارتيكل نديرو لا توش اف 4 هنايا كيعطينا لا ليست ديال لي زارتيكل. نشوفو كيلك ارتيكل نزيدوهم كوم دي زونطري. داكوغ نديرو بواتي باغ اكزومبل كندير تابيلاسيون كيعطيني ديزينياسيون كيعطيني لو بري داشا اللي عندي
يعطيني لا كونتيتي. نروح نديرو مثلا 20. اوكي نشوف un autre article اللي ما لا توشي في 4 نديرو كلافي باغ اكزومبل تاعو نديرو 20 ولا نديرو 30. شنو اخر عندنا لي زيكرون هاهما نديرو 20. عندنا لي زيكرون عاوتاني نوار، عندنا لي كري وعندنا لي نوار تا غنديرو 20. نشوفو شنو اخر عندنا نعمرو قاع لي دوكيمون. اورديناتور دو بيرو هادشي عندي جوج. الوغ هادا اسومبلي ما نخليوها ابخي. نديرو هذا نديرو 10 مثلا كادوك. اورديناتور بورتابل نديرو حتى هذا من 10. سكانير نديرو 10 تا هما. نعمرو لو ستوك ديالنا وصافي. نديرو لي سوري ونديرو تابيلاسيون كيما شفتو كيعطيني ديزينياسيون لو بري و لا كونتيتي بار ديفو كيعطيني 1 و بيان سور جو بو شونجي ديك لا كونتيتي على حسب لو بوزوان ديالي. فوالا على حسب شنو عندي في لو دوكيمون بيان سور، شنو عندي في لونطري ولا شنو عندي في السورتي. دونك كيما شفتو ها عطانا لو بري بور شاك ارتيكل، لا كونتيتي، هنا داك لونيتي اللي درنا هي بار بياس، هنا لو مونطون اور تاكس هي لو بري فوا لا كونتيتي هي 7000 فوا 20 140000. دونك كيجمع لنا كاع لي مونطون اور تاكس كيعطينا لنا لو توتال. فوالا دونك maintenant on a créé هاد لو موفمون دونطري. pour imprimer le document كنمشيو imprimer وكنمشيو كندخلو هنا البيبليوتيك داكور دوكيمون جايه انا جيستيون كوميرسيال دوكيمون ستاندار. هنا كنلقى لي دوكيمون لي دوسي على حسب لي دوكيمون. دابا انا هاد الموفمون دونطري عندي ستوك هنا دوكيمون دي ستوك. ندخل ستوك كنلقى كاع لي زيتا ولا كاع لي دوكيمون اللي عندي في موفمون دونطري اللي عندي في الدوكيمون دي ستوك باردون. هادو فاش درت اجوتي قبيله راه بانوا لي كاع لي دوكيمون. دونك كنختار موفمون دونطري اي فوالا. بيان سور ديما كنكوشي لابيرسو وبار ديفو كيكونوا هكا. دونك كنحيدو لامبريسيون حيت ما نامبريميش دابا وندير لابيرسو باش نشوف فاش نكون نامبريمي نكوشي هادي تامبريمي اوتوماتيكمون. دونك فوالا الا بغينا نامبريميو هاد الموفمون دونطري ولا n'importe quel document هذه هي لا فاصون بور لامبريمي داكور. نفيرميو ونزيدو هذا. دونك بور فيريفي لو ستوك كنمشيو ايتا انفونتير اون فيريفيو. فوالا قبيله خرجت خاويه ما بانش دابا هو لانفونتير عامر لو ديبو دو فاز وها لي زارتيكل وها لي كونتيتي اللي عندي. هذا لو سويفي اللي قلنا اوبليغاتوار هو السي اللي هو لو كو مويان يونيتير بونديري. وهنا كيعطينا لو بري جلوبال. فوالا دونك عمرنا لي زارتيكل في الستوك ديالنا. دابا لو ستوك اللي بلان بهاد لي زارتيكل. Voilà, et merci pour votre attention. Si vous avez des questions, écrivez-moi dans les commentaires. Merci.